مالي؟ ما انتوا ما فيش حد هنا، كل ما اقول لهم يقولوا الصوت كويس، انا اعمل لهم ايه؟ انا ما قلتش بعلش حد، انا بقول لك كل ما اقول لهم يقولوا الصوت كويس. هم عاملين ده بتاعنا بتاع الاخبار. يلا سلام. أيها الأحباب، أيها المصريون جميعا، أيها الجمع الكريم، من خلالكم وأنا معكم، ولكني أيضا مع كل أبناء مصر في نفس الوقت أينما وجدوا، مع من يؤيدون ومع من يعارضون. أنا لكم جميعا، ولا يمكن أن أنحاز أبدا ضد أحد من أبناء وطني مصر، إنما وهبت حياتي ونفسي لكي تعلو قيمة الحرية، لكي تعلو قيمة الديمقراطية، لكي تعلو قيمة تداول السلطة، لكي يحدث وبجد أرعى ما تحبون جميعا يا أبناء مصر، أرعى ما تحبون جميعا أن يحدث، أرعى الخطوات التي ما تحبون أن يحدث: الاستقرار والاعتماد بعد الله على النفس والوطن، الاستقرار السياسي، الاستقرار الاجتماعي والمجتمعي، الاستقرار الاقتصادي والانتاجي، تداول السلطة. هذا ما أريده وأعمل من أجله، وسوف إن شاء الله ترون جميعا يا أبناء مصر، ويرى العالم كيف تعبر مصر بحول الله وقوته، ثم بإرادتكم جميعا أينما كنتم، في كل الميادين وفي كل البيوت وفي كل الشوارع والطرقات، هنا أمام المكتب الذي أمارس منه مهامي، أردت أن أخرج إليكم، ولكني في ذات الوقت أنظر إلى الآخرين، وأريد أن أكون أيضا معهم لكي تعلو مصر فوق كل اعتبار، لكي يعلو الوطن فوق كل الأشخاص. أبدأ معكم ومن خلالكم كلمة من قلبي إلى أهلي، إلى الشعب المصري كله، إلى أبناء هذا الوطن الذين عانوا طويلا، والذين عاشوا في ظل فساد وديكتاتورية وظلم وعدم وجود أي نوع من العدالة الاجتماعية أو العدل بين الناس. هذا الوطن الذي عاش كذلك، وكنت واحدا من هذا الوطن ومن هذا الشعب معكم، أعاني ما تعانون منه، وأعيش في ذات المكان أو الأماكن التي تعيشون فيها. ولما انتفضنا جميعا وثرنا بكل ألواننا، لا يزعم أحد ولا يستطيع أن يقول إن 20 مليون اللي كانوا في الميادين والشوارع يوم 10 و11 فبراير 2011، هؤلاء 20 مليون بتقديرات العالم كله في ميدان التحرير
وفي كل ميادين التحرير في مصر، في كل مكان. هؤلاء لا يمكن لأحد أن يزعم لنفسه أنه كان صاحب القيادة وحده. قلت حينئذ وما زلت أكرر أن هذه الثورة التي تأخذ خطواتها الجادة غير الهزلية إلى منتهى أهدافها، والتي قدر الله وأراد هذا الشعب أن أكون راعيا في هذه المرحلة لهذه الخطوات التي تمضي إلى الأمام ولا تنظر إلى الخلف ولا أسفل الأقدام. أقول كما كنت أعاني ومعكم الآن بإرادة الله وقدره، ثم بانتخابات حرة شهد لها العالم أفرزت لكم أيها الأحباب في مصر، في كل مكان، في كل مدينة، في سيناء، في الدلتا، في القاهرة، في الجنوب، في الغرب، في أسيوط، في أسوان، في مرسى مطروح والسلوم، في النوبة، في كل مناطق مصر. أقول هؤلاء جميعا ينظرون إلى الأمام، يكون منهم من يمضي يقودهم. أؤكد على ما قلته قبل ذلك، اليوم وأثناء الثورة وأمامنا مستقبل عظيم لهذا الوطن وأبنائه. أقول أن هذه الثورة كانت تقودها أهدافها، الأهداف كانت تقود. كنا ماشيين كلنا ورا احنا عايزين ايه كلنا، اذا حققنا وصلنا لبعض الأهداف، لكن ما زلنا أيضا واعيين واخدين بالنا احنا عايزين ايه كمان، ايه اللي لسه ما اتحققش، ايه اللي عايزين نوصل له مع بعض. مصر الجديدة، مصر الآمنة المستقرة، هذا الذي نريد. أردت أيها الأحباب الكرام، يا أهل مصر جميعا، يا أهل مصر جميعا، يا من تقفون هنا وفي كل مكان، مؤيدين او معارضين. انا ابدا لا يقلقني ان يكون هناك معارضون، بالعكس انا اريد ان تكون هناك معارضة حقيقية واعية قوية، ارعى ذلك واحفظ لاخواني في المعارضة كل الحقوق لكي يمارسوا دورهم كما ينبغي. وما اتخذه من قرارات انما للمحافظة على الوطن، للمحافظة على الشعب، للمحافظة على الثورة. وداخل هذا الوطن، جوه الوطن ده اللي احنا بنحافظ عليه مع بعض، فيه عموم الناس، الشعب المصري كله، فيه أغلبية ومؤيدين، وفيه معارضين، وفيه من يعاني، وفيه من يريد خيرا. كلنا نريد لوطننا الخير. هذا الوطن الكبير اللي بيسعنا كلنا، اللي احنا قاعدين جواه. مسؤولية الوطن ده الآن في حسم المواقف
الموقف لكي تمضي ثورتكم ومسيرتكم. انا اريد ان اقول لكم جميعا اننا اصحاب اسهم متساوية في هذا الوطن. هذا وطننا كله لنا جميعا اينما وجدنا في مصر، وهذا الوطن الكبير سفينة النجاة لنا لجميع ابناء هذا الوطن شاء الله. ثم بإرادة وانتخابات الشعب ان اقود هذه السفينة الان معكم وبكم ولكم. اذا لا استطيع ابدا ان انحاز الى فريق ضد اخر، ولا استطيع ابدا ايضا ان اغض الطرف عمن ارى انه يحاول، وهذا عدد قليل جدا لكنه يمثل احيانا نوعا من الخطر على اهداف الثورة. اقول لا استطيع ومن واجبي اذا رأيت ذلك ان امضي في مسيرة الثورة وان امنع كل المعوقات التي ترتبط بالماضي الذي نكرهه. اننا ايها الاحباب نمضي، نحن نمضي الى الامام، ولكننا ايضا ندرك طبيعة المرحلة وضرورة قوة الارادة والوحدة والمحبة والتواصل فيما بيننا. بدأت معكم اليوم هذا الكلام، بدأت معكم اليوم هذا الكلام ولم انسى، ولكني اردت ان ادخل معكم في الموضوع مباشرة واؤجل التحية الواجبة الى منتصف الحديث. قصدت ذلك. نحن في ذكريات الهجرة، ونحن ايضا في ذكريات اليوم الذي نجى فيه الله سبحانه وتعالى نبيه موسى في ذكرى عاشوراء، ونحن ايضا ننظر الى الامام ونستقبل الشهر الاول بعد ايام، شهر وبعد ايام شهر يناير الذي يعيد الينا ذكريات الثورة العظيمة ثورة مصر. فبمناسبة الهجرة وعاشوراء والقدوم الى احتفالات لمرحلة وانتقال جديد، كل سنة وانتم طيبين وشعب مصر كله طيب. نحن ايها الاحباب يجب ان ندرك احنا ماشيين في طريق واضح، احنا ماشيين في مسار واضح، احنا عندنا هدف كبير واضح. مصر الجديدة المستقرة التي تملك غذاءها وتنتجه، وتملك دواءها وتنتجه، وتملك سلاحها وتنتجه، تدافع عن ارادتها وعن نفسها وعن ارضها، وقبل ذلك وبعد ذلك عن ثورتها المباركة. ايها الاحباب، اريد ان اقول لكم بوضوح، كنت وما زلت وان شاء الله سابقى مع نبض هذا الشعب، مع ما يريده الشارع المصري، مع ما يقرره هذا الشعب في اطار من شرعية واضحة لا رجعة عنها ولا انتكاسة فيها ابدا. شرعية واضحة. الى اين؟ انا لم اتخذ قرارا لكي اكون به اقف ضد احد،
هذا أمر لا يمكن أن يكون شاغلا لي أن أخذ بقرار ضد أحد أو أن أعلن أنني أنحاز لأحد ضد أحد، إنما أنا لابد وأن أضع نفسي في الطريق الواضح الذي يؤدي إلى تحقيق الهدف الواضح. ولذلك في هذه المرحلة التي توصف بأنها انتقالية، مر منها ما يقرب من 2 وبقي إن شاء الله وقت أكثر من ذلك بكثير نعبر العبور الثالث إلى استكمال بناء مؤسسات الدولة، السلطة التشريعية يعني مجلس الشعب. احنا عايزين من حل مجلس الشعب. انا كنت اتمنى وما زلت الا تحل المجالس النيابية المنتخبة، ولكن تم حل مجلس الشعب وعلينا ان نجري انتخابات اخرى. اذا لم اكن ولا يمكن ان اكون ان اسعى ان امتلك السلطة التشريعية، لكن تم حل مجلس الشعب كما تفعلون، ورأيت من اعلن وسمعت معكم انه سيصدر حكم، وهذا امر غريب ان يعرف الحكم قبل صدوره، انه سيصدر حكم. انا طبعا من قال ذلك الذي يحاول ان يظهر بانه يستظل بمظلة لمؤسسة شرعية مشروعة احرص على قوتها. اللي بيحاول يحط نفسه في المظلة فيسيء الى المؤسسة والى الوطن لن اسمح له بذلك، لن اسمح له بذلك. يسمع ويرى العالم كله وانتم واخواني الاعزاء المخلصين في ميدان التحرير وميادين اخرى. طبعا المعارضين المخلصين غير العيال البلطجية المتأجرين اللي بيضربوا الشرطة. لا يمكن ان نسمح لمال فاسد جمع في ظل نظام مجرم ان يؤجر البلطجية لكي يعتدوا على المؤسسات. من يريد ان يقف ويعارض ويعلن رأيه ويكون واضحا بكل حرية وطلاقة هذا حقه، انا لا اعطيه شيئا من عندي، وانما هذا حقه كمصري يقف بالطريقة التي يراها مناسبة في المكان الذي يراه، يعلن رأيه صباح مساء، ولكن لا يعطل انتاجا ولا مرورا ولا يدعو الى فوضى، وانما هذا جزء احترمه واوجله وارعاه واضمن له دائما، وحقه ان يؤدي دوره المعارض المتميز الواضح. اما ان يكون هناك مال فاسد، هذه الامور سوف تجد طريقها، سوف انتم تجدون تطبيقا للقانون بجد بعد ان اصبحت هناك حقائق واضحة. لانه المال الفاسد اللي اتجمع من العصر المجرم يستخدم لكي يؤجر، وانت سمعت التحقيقات من بعض الولاد الصغيرين اللي بيقول انا خدت كذا وكذا فلوس علشان احدث طوب في شارع محمد محمود او في شارع القصر العيني او الى اخره. الان الثورة ماضية ولن تقف، والقانون ماض
والقضاء مؤسسة لها قدرها واحترامها برجالها المخلصين لها. أما من يريد أن يختبئ داخل المؤسسة فإني له بالمرصاد ولن أتركه أبدا. القضاء المصري كان دائما وما زال وسيظل برجال ويحرصون عليه، ولكن أصابه ما أصاب القوم في بعض ممن يحاولون أن يلتحفوا يتغطوا بغطاء. سأكشف عنهم الغطاء. هؤلاء قلت قبل ذلك وعنيت ما قلت. 5 6 7 3 4 اللي بيحاولوا انهم يضغطوا بالغطاء المحترم وهم يفسدون. قلت إياكم أن تتصوروا أني لا أراكم، أو أنني لأني أغض الطرف عن بعض تصرفاتكم أنكم يمكن أن تؤثروا على مسيرة الثورة. هؤلاء مين اللي جابهم؟ كانوا تبع مين؟ كانوا بيعيطوا بالدموع على النظام المجرم قبل كده. إذن الأمر واضح. القرارات أيها الأحباب، أنا دائما يا حبايبنا الكرام في كل مكان في مصر كلها، انتوا واقفين هنا وانا معاكم بجسدي وقلبي وروحي، لكن قلبي وعقلي وروحي في اماكن اخرى كثيرة، لاني اريد الشعب والوطن كله. انا لما بتكلم بأعني ما اقول. القرارات او القوانين او الاعلان الدستوري ليس المقصود به، وده يبقى هدف صغير قوي ما يناسبنيش ولا يناسب شعب مصر، ان انا اخلص حساب من واحد. لا، لو ان الامر فقط مرتبط بشخصي، انا قلت قبل كده انا ليس لي حقوق، وانا متنازل عن اي حد يتصرف بطريقة سيئة بالنسبة لي. ولكن عندما أرى لما أشوف معاكم كلكم بوضوح إنه حكم المحكمة بيعلن قبل الجلسة بأسبوعين 3، ده احنا هنحل المجلس الشورى وهنحل الوطن كله يظهر. ازاي يعني؟ لابد من محاسبة المنفلتين هؤلاء، لابد من اعمال القانون على الجميع، وانا اول واحد. ايها الاحباب في كل مكان، ارجو منكم جميعا ان تنقلوا عني الى كل من وراءكم، الى كل من تتعاملون معه، الى كل ابناء مصر في كل مكان. يعلم الله سبحانه وتعالى انني ابدا ما كنت ولا تستحق الحياة ابدا ان اظلم حد ابدا، لا يمكن. وانا انظر في الامر واصبر على التجاوزات، وادقق في الخطوات، وارى هؤلاء وهؤلاء، واعرف النهارده الصبح كان في 2 3 4 قاعدين في حتة برضو الغطاء اللي بيتصوروا انه هيغطيهم
وقاعدين يفكروا مع بعض هيعملوا ايه في اللي جاي بسوء تقدير. بسوء تقدير. القانون يا اخوانا يجب ألا يميز في الإجرام بين صغير وكبير، أو بين مختبئ وظاهر، أو بين مدعي وغير ذلك. القانون بيتنفذ. وأنا الآن أيها الإخوة أحب إلى قلبي ألا أحمل مسؤولية التشريع، ولكن قلت وما زلت وأؤكد للجميع لا يمكن أن أستخدم التشريع ضد أفراد أو أحزاب أو رجال أو نساء أو مسلمين أو مسيحيين لتصفية حسابات أو لأغراض خاصة. هذه بضاعة رخيصة ما تستاهلش أتكلم فيها. لكن إذا رأيت زي ما قلت وما زلت عندما أرى أن الوطن قد يتعرض لسوء، أو أن الشعب والثورة يحاول المنتمين للنظام اللي فات اللي بيحاولوا انه متصورين ان هم يهربوا من قدام عيني ويروحوا في حارة مزنوقة علشان يعملوا حاجة غلط، او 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 بعضهم يسافر يستخبى بره وبعدين يتصل بحد جوه. كل ده واضح جدا. وانا ما زلت، انا قلت الجمعة اللي فاتت وقلت قبل كده، انا لا احب ولا اريد، وليست ابدا هناك حاجة لكي استخدم اي اجراء استثنائي. ولكن قلت ايضا اذا رأيت ان اهلي ووطني وثورة مصر في خطر فسوف افعل. وها انا ذا لا بد من ان يحاسب بالقانون وبالمؤسسة المحترمة السلطة القضائية برجالها الافزاز. لا بد وان يحاسب كل من يحاول ان ينخر في عظام الامة. طبعا انتوا عارفين ان احنا عندنا مشاكل كتير، انتوا عارفين ان في لا شك في تقصير، وان احنا ماضيين. الاقتصاد بيتحرك، بناء المؤسسات الدستورية والجمعية التأسيسية ادتهم فرصة شهرين زيادة، لان هناك بعض الناس عايزين ياخدوا وقت اكتر من كده، لا بأس. لكن لا يمكن ان نمضي طول الوقت في ذات الموضوعات في نفس الكلام، نضيع الوقت والفرص. الفرص ما بتجيش للشعوب والامم كتير. اللي بيراهنوا على تضييع الفرص على الشعب المصري سأقف لهم بالمرصاد. لا يمكن. وبالتالي من خلال جمعكم هذا انا عايز اقول لكم كلام من خلال جمعكم هذا، وبحبي لكل اهل مصر، لكل الشعب المصري، لكم ولمن حتى يعارضونكم انتم، احمل كل الاحترام للجميع. ولكن مصر، الثورة، رئيس مصر، المؤسسة التي نبنيها الان، نستطيع ان نفرز عدد السوس اللي موجود ونجنبه في الجنب علشان البلد كلها تمشي. لن يظلم احد. الآن الشعب المصري ينهض، وفي ناس كتير من أعدائه، وكلمة أعدائه دايما أنا بنبه أني لا أقصد أبدا أعدائه داخل مصر من أبناء مصر، ولا من خارج مصر من أبناء مصر، إنما أعدائنا بره مصر معروفين. ولذلك أعداء هؤلاء وبعض القلة المنتمية للنظام اللي فات ده مش عايزين مصر تقف وتنهض والشعب يقوم، ولكنها ستنهض، وهذا الشعب سيرتفع وسيمضي ويؤسس بإرادة مؤسسات دستورية قوية إن شاء الله. أنا بحلم معاكم كلكم إن يبقى عندنا دستور يعبر عنا كلنا، مستقر
نحترمه كلنا، ان يبقى عندنا مجلس شعب منتخب جديد بإرادة الناس كلها بحرية تامة في انتخابات حرة ونزيهة ان شاء الله، ويبقى عندنا مجلس شورى، يبقى عندنا برلمان، مجلس شعب واضح، ودستور مستقر، وسلطات 3 مستقلة، سلطة تشريعية بنكونها ونكملها. وزي ما قلت مش انا اللي هديتها ولا انا اللي كنت حريص انها تفضل مهدودة، انا حاولت ارجعها علشان نختصر الزمن والمسافات، ولكن وقع ما وقع. فانا اقول سلطة تشريعية مستقلة، وسلطة قضائية مستقلة، وسلطة تنفيذية مستقلة تراقبها السلطة التشريعية، ويقضي على الجميع بالقانون والدستور إن شاء الله السلطة القضائية التي تعي وتدرك مصلحة الوطن طبقا للقانون. نحن دولة القانون، هذا كلام لا مزايدة فيه. وأيها الأحباب اطمئنوا إني أرى خيرا كثيرا في المستقبل، اطمئنوا، فإن الله الذي رعى هذه الثورة ربنا سبحانه وتعالى هو اللي رعاها، هو الذي يحرسها، وهو الذي إن شاء الله سينصركم جميعا، سينصركم إن شاء الله، وتتحقق أهداف ثورتنا جميعا لصالح هذا الوطن كله، للمؤيدين وللمعارضين، للأغلبية وللأقلية، للأبناء والبنات، للرجال والنساء، للأغنياء والفقراء. رجال أعمال مصر بخير، رجال أعمال مصر يحبون الخير لها. القطاع الخاص في مصر ساعد قوي بيشتغل، إذا وجد بعض السوس فيه اللي انتفعوا من اللي فات، واللي كانوا بياخدوا الأموال بالسرقات، واللي خدوا الأراضي بالعقود المزورة أو بغير عقود، العدد القليل ده لازم حق المصريين يرجع له. يرجع ازاي؟ بقالنا شهور نقول عايزين نحاسب المفسدين، عايزين المجرمين اللي قتلوا الثوار يتحاكموا بجد، عايزين استقرار للمسيرة وانتقال، عايزين بأعلن وأتحاور. أنا قابلت كل أحبابي وإخواني من أهل مصر من كل المستويات ومن كل ألوان الطيف السياسي والشعبي والديني، وآخره أول أمس كنت مع وفد الكنيسة مع البابا الجديد، قابلتهم وسعدت بيهم، ونحن نسير في مسيرة وطن كلنا أصحابه. إذا هذا الوطن لا قدر الله حدث فيه حادثة في جنب من الجوانب تؤثر فينا كلنا. وبمناسبة الحوادث، أبنائي الأعزاء الذين فقدوا في حادث القطار، هؤلاء كلنا قلوبنا اهتزت وحزننا عميق عليهم. كلنا دعونا وندعو الله لهم بالمغفرة والرحمة، ولآبائهم وأمهاتهم نتواصل معهم، وقد صرفت لهم وللمصابين بعض المبالغ المالية. طبعا ما فيش حاجة بتعوض الأبناء والضنا، لكن في إطار التواصل والتكافل صرفت لهم مبالغ من جهات عديدة. إلى جوار هذه المبالغ أنا أريد إن شاء الله أن أتضامن معهم من الدولة، أتضامن معهم ب30,000 لأسرة كل شهيد، و20,000 لأسرة كل مصاب إن شاء الله. إن شاء الله هؤلاء شهداء الثورة في مسبيرو، في محمد محمود، أمام مجلس الوزراء، في بورسعيد، في العباسية، في الأماكن المعروفة كلها، لن تضيع حقوقهم. القانون صدر أمس
اللي هو حماية الثورة، وفيه تفاصيل، وفيه نيابة، وفيه نائب عام جديد وجاد ومنكم، وطبقا لمطالب الجميع اللي هنا واللي في التحرير واللي في كل حتة. إذا نحن الآن ننظر بالقانون لحماية الثورة وللقصاص للشهداء. إذا مصر أيها الأحباب، مصر أيها الأحباب، بالقانون بالمؤسسية، بالنيابة العامة، بالقضاء، بالدوائر القضائية، بكل المستويات تنتقل بجد وبعزيمة وإرادة. واللي عنده اعتراض على شيء يبقى نتناقش. احنا اتناقشنا قبل كده كتير، ولكن لابد وأن يكون هناك مؤيدين ومعارضين لأي قرار في الدنيا، لكننا سنمضي، لكننا سننتقل بحول الله وبإرادة هذا الشعب وبما يحقق أهداف الثورة كاملة. ننتقل إن شاء الله خلال فترة وجيزة قصيرة. أنا مديت شغل الجمعية التأسيسية شهرين، مش بالضرورة ننتظر شهرين. إذا انتهوا بتوافق قبل ذلك نعمل الاستفتاء على الدستور، وبعده انتخابات مجلس الشعب على طول إن شاء الله، وبعده يتولى مجلس الشعب التشريع، ويتولى كل ذي واجب واجبه، ويؤدي كل ذي واجب حقه وواجبه لتحقيق مصلحة مصر. أحبابي الكرام، أنتم هنا اليوم تعربون عن مشاعر كثيرة أحسها من خلال التواصل مع أبناء مصر جميعا. لا تقلقوا وانتقلوا معنا إلى مرحلة جديدة. نريد لمصر الاستقرار، وهناك شرع ربنا سبحانه وتعالى في الحق والعدل. شرع ربنا في الحق والعدل كأساس، ثم المساواة والعدالة الاجتماعية والنماء الاقتصادي والعرق والشغل. من أمسى كالا من عمل يده أمسى مغفورا له. هذه يد، اليد اللي بتشتغل، هذه يد يحبها الله ورسوله. في نهاية هذا الموقف الكريم، وما أعبر به لكم عن حبي وتقديري لكل أبناء مصر، أنا عايز أقول مرة أخرى، عايز أقول مرة تانية لكل أحباب مصر، لكل أهل مصر، لكل شعب مصر: اطمئنوا، فلن إن شاء الله لن أظلم أحدا أبدا إن شاء الله. ثانيا اطمئنوا يا شعب مصر، اطمئنوا، لأن اللي عايزين يعكسوا الثورة لن أترك لهم الفرصة ولا المجال. ثالثا اطمئنوا لأنكم ما تفعلونه اليوم عمل عظيم. انتم بتنتقلوا من الظلم ومن الدكتاتورية ومن غياب الحرية ومن الفساد ومن التخلف إلى مرحلة العدل والعدالة الاجتماعية وسيادة القانون والحرية والديمقراطية وتداول السلطة والإنتاج الحقيقي والتنمية والعلم والتكنولوجيا والتخطيط والإدارة وامتلاك الإرادة مع العالم، حتى تكون لنا قيمة
تعبر عنا حقيقة. رأيتم كيف يحترم العالم مصر عندما تخطو خطوات جادة في المجتمع الدولي بإرادة واعية. رأيتم كيف يحترم العالم مصر. ولذلك لما تنتقلوا أيها الأحباب لازم تكونوا مطمئنين أن طالما هناك وعي وهناك رؤية وهناك شعب يتحرك هكذا وفيه أغلبية وفيه معارضة وفيه وعي وفيه بعد عن مخالفة القانون وتطبيق القانون على من يعبث أو يفسد أو يسرق أو يحدف طوب أو يعطل الإنتاج. مفيش حد يعطل الإنتاج، محدش يقطع طريق. القانون الجديد لا مجال لقطع الطريق، لا مجال لتعطيل الإنتاج، لا مجال للبلطجة أو الاعتداء على الناس في الشوارع، لا مجال لأي نوع من المخالفة، لأن احنا عايزين نمشي وننتقل واحنا بننتقل. لما تيجوا تنتقلوا لازم قوى الشر ولازم المرتبطين بالنظام البائد يحاولوا يعوقوا المسيرة وتبوء إن شاء الله كل محاولتهم بالفشل، لأن الحق أبلج والباطل لجلج. لأن أنتم إن شاء الله جميعا يا أهل مصر تمضون إلى مسيرة فيها عدل وحق وحرية وفيها عدالة اجتماعية وفيها قانون ودستور. اطمئنوا، اللي رعى الثورة في أولها وبيرعاها دلوقتي سيمكن لها ويرعاها في المستقبل. قلبي معكم جميعا وحبي لكم جميعا يا أهل مصر، يا أهل مصر قلبي معكم جميعا وحبي لكم جميعا. في حد منكم قبل ما اختم أنا سامع صوت يقول، أنا سامع صوت بيقول سوريا، أنا سامع صوت بيقول سوريا. سوريا في قلب الشعب المصري، الشعب السوري في قلب الشعب المصري. وأصل الليل بالنهار كما أسهر على مصلحة أهلي ووطني وشعب مصر، أسهر أيضا على أن ينتصر شعب سوريا وتنتصر ثورته ويقضى على الظلم والنظام الظالم هناك. وإن شاء الله سيحدث أيضا، وأنا أتحرك في العالم كله، وغزة وأبناء غزة في وطنهم في بلدهم يحبون أرضهم يتخذون قرارهم، ونحن نؤيدهم ونعاونهم ونقف معهم في مسيرتهم لكي يحصلوا على كل حقوقهم كاملة كما رأيتم وكما سيكون إن شاء الله في المستقبل إن شاء الله. أيها الأحباب، من خلالكم أيها الأحباب مع الختام ومع الغروب ادعوا الله سبحانه وتعالى لهذا الوطن بالاستقرار ولهذا الشعب بالنهوض والنمو، وإن شاء الله سيكون، إن شاء الله سيكون. تحياتي لكم، تحية لكل شهدائنا. أنا أصدرت بالأمس قانون لكي يحصل المصابون كما حصلت أسر الشهداء على معاش لكي يعيشوا حياة كريمة، لأنهم ضحوا من أجل مصر وشعبها، وآن الأوان لكي يعطوا بعضا من حقوقهم. أتواصل معهم، والمحاكمات والقانون والثأر للشهداء سيمضي، وإن شاء الله لا يكون إلا الخير. ولا أريد لأحد أن يقلق، لأن بالقانون لا يظلم أحد،
وأنا لمن يريد أن يعوق المسيرة بحول الله وقوته، ثم بإرادتكم لهؤلاء المعوقين بالمرصاد إن شاء الله. كل عام وأنتم بخير، كل سنة وأنتم طيبين. تحياتي وسلاماتي لكم جميعا، كل سنة وأنتم طيبين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. نمضي إلى الأمام، إلى الأمام دائما، لا تنظروا خلفكم ولا أسفل الأقدام، بل امضوا إلى الأمام. مصر الجديدة بحول الله وقوته ثم بحركة الشعب المصري سوف نصل إلى الأهداف التي تقودنا، وأنا الآن معكم أمامكم. لا تراجع أبدا، وإنما مضاء وإرادة قوية ماضية إن شاء الله مع الحق بكم، وإلى الأمام معكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم.